الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء الأول من أغسطس. الجيش الروسي يتقدم في العديد من الجبهات، ولكن في المقابل الوحدات الأوكرانية شنت هجوما مضادا نجحت بعد أيام من هذا الهجوم من إحراز تقدم في إحدى المدن. فما الذي حصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. وفي هذا الفيديو سنتحدث عن البلدتين اللتين سيطر عليهما الجيش الروسي مع ساعات مساء اليوم. لنبدأ مباشرة من عمليات الجيش الروسي في جبهة كوستانتينيفكا وشزيفيار. هنا وحدات الجيش الروسي تمكنت من الدخول إلى قرية ستينكي وتثبيت السيطرة الكاملة عليها بعد سلسلة من الهجمات لفترة طويلة. كما لاحظتم، حين كان الجيش الروسي ينفذ هجوما داخل كوستانتينيفكا، انطلقت القوات الروسية بمرحلة هجوم في جبهة شازيفيار. هذا الهجوم أدى اليوم إلى سيطرة الوحدات الروسية على كامل هذه البلدة ومحيطها باللون الزهري. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ كيلومترين بعرض 1.13 كيلومتر على طول المنطقة. هنا الجيش الروسي تحرك. ماذا هنا ماذا يمكن للجيش الروسي أن يستفيد منه؟ كما تلاحظون، الجيش الروسي موجود الآن على مقربة من القوات في الجهة المقابلة. هنا يمكنه إغلاق المنطقة ويسعى لذلك ويضغط على كامل الوحدات الأوكرانية المنتشرة في ضواحي شزيفيار في بلدات مختلفة في كامل هذا القطاع. فهل ينجح الجيش الروسي بالضغط على هذه المنطقة؟ هذا السؤال مفتوح. وأعود لكل حضراتكم، لا يزال البعض يعتبره مفاجأة أن الجيش الروسي تمكن من حسم السيطرة على مدينة كوستانتينيفكا قبل شازيفيار، خاصة وأن الأوكران كانوا قد ركزوا سلسلة من الهجمات في شازيفيار في محاولة للبقاء فيها، للإبقاء على معركة قريبة من مدينة باخموت. لاحظوا كيف يحاول الأوكران البقاء في أماكن معينة. وهنا هذا ما تحدث عنه البعض أن قد يكون أحد أسباب إقالة سيرسكي، أنه يسعى دوما إلى هذه النظرية. لذلك زيلينسكي قام بإقالته لأنه يعتبرها استنزافا وإلى آخره وغيرها من الأمور. الآن ننتقل إلى الجبهة التالية. في على مقربة من هذا التقدم، كان الجيش الروسي يوسع نطاق السيطرة في محيط مدينة كوستانتينيفكا وعلى مشارفها بين المدينة وبين مولوشاركا والمحيط نوفوديمتريفكا. فرض الجيش الروسي سيطرته على كامل هذه المساحة باللون الزهري. كما تلاحظون، هذا التقدم الروسي باللون الزهري هو بعمق 2.87 كيلومتر وبعرض 1.68 كيلومتر على طول المنطقة الموجودة هنا. وحدات الجيش الروسي تتحرك في ظل هذه التحصينات. كما تلاحظون، هذه المنطقة تمتد بشكل يحاول الجيش الروسي منع الجيش الأوكراني من شن سلسلة من الهجمات من قرى وبلدات تنتشر في هذه المنطقة كي لا يتم المهاجمة من خلالها باتجاه مدينة كوستانتينيفكا والعودة إليها. فلطالما سعى الأوكران بعد كل منطقة كان يسيطر عليها الجيش الروسي أن يكون هناك سلسلة من الهجمات في اتجاهها في محاولة كي يمكن قول لإضعاف معنويات الجيش الروسي، ويقولوا عاد الجيش الأوكراني إلى المدينة وإلى آخره. وبالتالي هكذا هي الحروب باتجاهين. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى، فهنا نحو كراماتورسك كان الجيش الروسي وبعد التقدم الذي أحرزه في هذا الاتجاه. وهنا أتمنى من حضرتكم دوما متابعة ما أعرضه في القناة، لا تفوتوا أي يمكن قول فيديو أنشره. هي سلسلة أحداث متتابعة. واصل الجيش الروسي تقدمه في محيط نوفوماركوفي حيث كان يشن هجمات إضافية، واستطاع السيطرة على كامل هذه المساحة هنا. كما تشاهدون، هذه المنطقة هي بعمق كيلومتر وامتداد أكثر من 3 كيلومترات. على طول المنطقة تتحرك الوحدات الروسية. هذا التحرك الروسي في المنطقة هنا هدفه على ما يبدو في المرحلة الأولى السيطرة وصولا إلى التحصينات الأوكرانية الموجودة في هذا الاتجاه.
ولاحقا هي المرحلة للحصول على مكاسب، يعني بالتزامن مع محاولات روسيا للسيطرة على هذه المناطق ككل. بالتالي يصبح الضغط أكبر نحو مدينة كراماتورسك. وطبعا خلال كل هذا الوحدات الروسية تواصل شن هجمات مكثفة تمتد من المنطقة هنا بسكونيفكا وصولا إلى المنطقة هنا في ري أولكساندريفكا وصولا إلى أوريخوفاتكا. الضغط لا يزال متواصل. الوحدات الأوكرانية تحاول عبر إرسال التعزيزات التي وصلت منذ فترة طويلة وتحدثنا عنها، وهذا ما توفره القناة لحضرتكم معلومات وتفاصيل. يعني أرسم لكم كل شيء، أحاول تقديم كامل المعلومات. تجدون القوات الأوكرانية التي تدافع في هذه المنطقة وتحاول شن سلسلة من الهجمات أحيانا في محاولة لاستعادة بعض المواقع. هنا يعول الجيش الأوكراني على هذه القوات لمنع الجيش الروسي من اختراق ميكولايفكا والانتقال لمعركة سلافيانسك التالية. وفي مدينة ليمن كانت الوحدات الروسية قد يعني حاولت قدر الإمكان على ما يبدو الصمود أمام الهجمات الأوكرانية، إلا أن الهجمات الأوكرانية كانت مكثفة. وكما أشرت لكم في أوقات كثيرة كان الأوكران قد ركزوا هجماتهم في الجهة الوسطى وهذا القطاع ككل، فيما كان الروس يركزون هجماتهم في الضاحية الشرقية ومحيطها في هذا الاتجاه. حاليا القوات الأوكرانية تمكنت من التقدم وتثبيت سيطرة على كامل هذه المساحة باللون الأزرق كما تظهر أمامكم. التقدم الأوكراني بلغ 1.36 كيلومتر بعرض 1.18 كيلومتر. العمليات في هذه المنطقة للوحدات الأوكرانية مستمرة. الضغط متواصل. يحاول أوكران أن يكسبوا السيطرة على المزيد في هذه المنطقة هنا ككل، ويحاول الروس قدر الإمكان الدفاع. هي عمليات لا أحد يريد أن يخسر فيها. مدينة ليمن هامة جدا للطرفين، كلاهما يحتاجها يمكن كون رفع المعنويات بشكل كبير. لذلك لنرى إلى أين ستؤول الأمور. أما فيما يتعلق بالضربات والهجمات باتجاهات خاركيف فهي متواصلة ومستمرة. وهنا تمكن الجيش الروسي من السيطرة على البلدة الثانية مع ساعات المساء. سيطر الجيش الروسي على بلدة باكشييفكا. هذا التقدم كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تلاحظون. هذا التقدم كان بعمق 3 كيلومترات وربع تقريبا، أقل بقليل، إضافة إلى عمليات بعرض 1.64 كيلومتر جرى تثبيت السيطرة على كامل هذه المساحة. حاليا ما الذي يجري؟ لا تزال الوحدات الروسية تخوض معركة كبيرة باتجاه بيلي كولودياز. على ما يبدو يحاولون استنزاف المجموعات الأوكرانية قدر الإمكان، وربما انتظار لحظة معينة حاسمة بهذا الاتجاه. كذلك الأمر باتجاه يوشينكوفي. أما فيما يتعلق بالعمليات على طول الحدود الروسية الأوكرانية هنا لا تزال أيضا مستمرة تجاه البلدات التي تحدثنا عنها سابقا ويعمل باتجاهها الجيش الروسي. أحبائي، كان هناك موجات ضربات للوحدات الروسية والأوكرانية كلاهما تجاه بعضهما البعض. الضربات الروسية كانت مكثفة، طالت العديد من المواقع. يعني أحاول العمل على معرفة بدقة كما اعتدتم في هذه القناة وللتحدث عنها. لا أحب التحدث بأمور بشكل عام أو بدون أي معلومات. والضربات الأوكرانية كانت على بعد 1350 كيلومترا. هاجموا أحد المصافي في أوفا. هذا ما حصل خلال ليل أمس. هذا كان كل شيء. أتمنى من حضرتكم دعم القناة. علينا محاولة إعادة نشر القناة قدر الإمكان، مشاركتها ليستفيد الأصدقاء، لنشر المعرفة سواء كنتم موجودين في أي قارة في أي دولة كانت. القناة تحتوي على الترجمة بعدة لغات. أيضا أتمنى الانضمام لمجموعة القناة لدعم القناة ماديا. ستجدونها على قناة اليوتيوب، عضوية في القناة. شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.